بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أخبر سبحانه وتعالى بأن شأن المنافقين الذين جاءت هذه السورة في عامة آياتها لفضيحتهم وبيان أعمالهم، أن شأنهم شأن الكفار الذين سبقوهم الأمم السابقة، عاشوا لدنياهم فقط، استمتعوا بها ونسوا الله تبارك وتعالى، فكانت هذه عقوبة الله. قال: كالذين من قبلكم، يعني شأنكم أيها المنافقون والكفار، كالذين من قبلكم، شأنكم كهؤلاء، كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم، استمتعوا بدنياهم، خلاقهم هو نصيبهم من هذه الدنيا. ثم قال جل وعلا: فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم. نفس الأمر، أنتم كذلك عشتم لهذه الدنيا فقط وجعلتم هي آمالكم وتلذذتم بها وعشتموها وتركتم، نسيتم الله تبارك وتعالى والدار الآخرة، وخضتم كالذي خاضوا في آيات الله. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ثم قال جل وعلا: ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم، يعني قد جاءهم هذا، قد أنزل الله تبارك وتعالى عليهم في القرآن نبأ الذين من قبلهم، وكذلك حملته الأخبار التي تناقلتها الأمم إلى أن وصلتهم. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات. قوم نوح، وقد قص الله تبارك وتعالى من قصصهم، وقصتهم موجودة في الكتب السابقة، يعني في التوراة، والعالم يتناقلها، فإنه قد كان حدثا ضخما، هذا الطوفان العظيم الذي غطى هذه الأرض كلها وأهلك الله تبارك وتعالى فيه كل أهل الكفر من قوم نوح، ولم ينجي الله تبارك وتعالى إلا أصحاب السفينة، نوح والذين آمنوا معه، ثم دواب هذه الأرض الذي حمل نوح فيها من كل زوجين اثنين فقط حتى تعود الحياة من جديد. فنوح هو آدم الثاني، وقد أهلك الله تبارك وتعالى الباقي، لم يبقي منهم أحد. يعني ألم ينظروا فعل الرب وصنيع الرب سبحانه وتعالى في الكافرين كيف يكون؟ فهذا فعله وصنيعه سبحانه وتعالى في هؤلاء الكفار. وعاد، هذه القبيلة العربية القوية الشديدة التي كانت تسكن في الأحقاف في جنوب هذه الجزيرة، والتي كانت تفخر تقول: من أشد منه قوة، الذين بنوا وأفسدوا وفعلوا. ثم إن الله تبارك وتعالى أهلكهم كما قص الله تبارك وتعالى إهلاكهم، وكان إهلاكهم بشيء لا يتوقعوه، أن أتتهم ريح سفت عليهم حتى أهلكتهم، ريح العقيم، وأهلكهم الله تبارك وتعالى وأخزاهم في أماكنهم وفي قصورهم وفي دورهم. فترى الخلق كما قال الله: ترى القوم فيها صرعى
كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وثمود قبيلة عربية قوية بنت وعمرت وأقامت في هذه الأرض، ثم لما كذبت رسل الله كذبوا رسولهم صالح، عاقروا الناقة، عتوا عن أمر ربهم، ماذا كان صنيع الرب تبارك وتعالى بهم؟ أرسل لهم الملك الذي صاح فيهم صيحة واحدة كما قال جل وعلا إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. هراهم الله تبارك، جعل هذه أجسادهم تتهرى كأنها الهشيم المحتضر، يعني هذا العشب الذي تحتضره سنة فإنه يتهرى في آخر السنة، هذا يصبح خلاص شيء. فهذا صنيع الرب تبارك وتعالى بهم. وقوم إبراهيم الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى نمرود وجماعة الذين تكبروا، ماذا كانت نهايتهم؟ أنجى الله تبارك وتعالى عبده ورسوله إبراهيم عليه السلام، وكذلك أهلك هذه الأمم وبادوا كما باد يعني الشعب. وقيل إن نمرود هذا الذي ادعى الألوهية وقال يعني لإبراهيم قال له أنا أحيي وأميت، لما قال له إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. فهذا الذي ادعى حتى أنه يحيي ويميت سلط الله تبارك وتعالى عليه يعني آلاما في رأسه، جرثومة صغيرة في رأسه، فكان لا يسكن إلا بأن يضرب يعني على رأسه حتى أهلكه الله تبارك وتعالى. وأصحاب مدين الذين أرسل الله تبارك وتعالى فيهم نبيه شعيب، وكذلك طغوا وتكبروا وهددوا رسولهم بالإخراج وفعلوا، ثم ماذا كان من شأنهم؟ كان من شأنهم أن الله تبارك وتعالى أهلكهم، أصابهم عذاب يوم الظلة، قال جل وعلا إنه كان عذاب يوم عظيم، وجاءت الصيحة والرجفة فأنهت وجودهم. المؤتفكات المقلوبات، أفك بمعنى قلب، والمؤتفكات مدن العظيمة التي كانت في غور الأردن، أمة عظيمة أقامت وفلحت الأرض وأقامت البنيان وعمرت ولما أرسل لهم لوط دعاهم إلى الله تبارك وتعالى وتركهم أن يتركوا ما هم فيه من هذه الفواحش الشنيعة التي أعظمها فاحشة إتيان الذكور وقطع الطريق وإتيان هذا الأمر الخبيث حتى في أنديتهم وأسواقهم. فدعاهم الله تبارك وتعالى فأبوا وهددوه وقالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. فماذا كان من أمر الله تبارك وتعالى؟ الله تبارك وتعالى أنجى، قال فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، لوط وابنتاه وأهله فقط إلا امرأته تركت مع الغابرين. ثم أرسل الله تبارك وتعالى الملك الذي رفع كل هذه المدن والقرى ثم أفكها على رؤوس أصحابها. فالله يقول والمؤتفكات، القرى العظيمة والمدن الكبيرة التي أفكها الله تبارك وتعالى على رؤوس أصحابها وأنزل عليها هذا المطر الخبيث الذي هذه آثاره إلى اليوم موجودة ترونها بأعينكم وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون، بمطرها الخبيث هذا البحر الميت الذي لا تعيش فيه حياة قط. قال جل وعلا هذه الأمم أتتهم رسلهم بالبينات بالدلائل الواضحات على ما يدعونهم إليه من عبادة الله وحده لا شريك له. قال جل وعلا فما كان الله ليظلمهم، ما كان الله ليظلمهم لأن الله لا يظلم أحدا سبحانه وتعالى، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فنبأهم أن الله تبارك وتعالى أهلكهم وأهلكهم بذنوبهم، ولم يهلكهم الله تبارك وتعالى ظالما لهم تعالى الله عن ذلك، وإنما أهلكهم بذنوبهم بكفرهم وعنادهم وردهم آيات الرسل. رسول يأتي من الله خلق السماوات والأرض، قل لهم أنا رسول الله وأنا أحب لكم الخير وأتمناه لكم وهذا طريق الرب يريد لكم أن تسيروا هنا، ثم يرفضون ويتعالوا عليه
ويهددوه. فالله يقول أتتهم رسلهم بالبينات، إذن ماذا ينتظرون؟ ينتظرون عقوبة من هذا الإله العظيم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فما كان الله ليظلمهم، ما كان الله ليظلم هؤلاء، ولا الله تبارك وتعالى بظلام للعبيد ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وهذا وعظ، كل هذا سياق وعظ لهؤلاء المنافقين وصنيعهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلهم اتعظوا، ما رأيتم ما صنعه الله تبارك وتعالى في من قبلكم من الأمم، فسيكون الصنيع كذلك نفس الصنيع، والوعيد نفس الوعيد إذا بقيتم في كفركم وعنادكم وعاندتم هذا الرسول الذي جاءكم بالبينات من ربكم محمد صلوات الله والسلام عليه. ثم يعرض الله تبارك وتعالى الصفحة المقابلة لهؤلاء. هؤلاء هم المنافقون وهذا فعلهم وهذا صنيع الرب تبارك وتعالى بهم. لا بد هنا من بيان الصورة المقابلة، صورة أهل الإيمان، وذلك أن هذا القرآن مثاني، ثم إنه كذلك يعني يأتي بهذه المقارنات لتستبين الطريق، وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين، يعرف هذا سبيل المجرمين وكذلك يعرف سبيل عباد الرحمن الصالحين. قال جل وعلا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. والمؤمنون والمؤمنات ذكورهم وإناثهم. والمؤمن هو الذي صدق في قلبه بهذه الأخبار بهذا الغيب وآمن به، عمل بمقتضى هذا التصديق. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، خبر وهو يتضمن كذلك معنى الأمر بعضهم أولياء بعض، يعني كل منهم يوالي الآخر، كل مؤمن ومؤمنة كل منهم يوالي الآخر، بمعنى يواليه أنه يحبه ينصره، هو مؤتلف معه لأن أخ له، لأن هذه أخوة إيمان. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. فهذه صفات أهل الإيمان، أنهم أولا يوالي بعضهم بعضا، هذه صفة، وهذه صفة عظيمة جدا، وفيها أمر كذلك أنه يجب على كل مؤمن أن يوالي إخوانه المؤمنين. يأمرون بالمعروف، والمعروف هو كل خير عرف الله تبارك وتعالى عباده به، والله تبارك وتعالى لا يأمر إلا بالخير، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، فهذا دين الله تبارك وتعالى. الإيمان 69 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. كل هذه مسائل الإيمان كلها خير، فإماطة الأذى الذي هو يعني أنزل ودون هذه الشعب كلها، أرفع هذه الشعب قول لا إله إلا الله، وأدنى هذه الشعب إماطة الأذى عن الطريق هو خير. فإماطة الأذى عن طريق المسلمين خير، صفة خصلة من خصال الخير، فالإيمان كله خصال خير. هذا هو المعروف، هذا هو المعروف، يأمرون بالمعروف، وهذا المعروف عرفنا الله تبارك وتعالى به في إنزاله، وكذلك عرف الله تبارك وتعالى قلوب المؤمنين وفطرهم على هذا الخير. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ينهون عن المنكر، المنكر ما تنكره وتبغضه قلوب أهل الإيمان، وما أنزل الله تبارك وتعالى علينا يعني بيان نكرته، وأن هذا أمر عظيم، كقوله ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. فلما يقول إنه كان يبين نكارة هذا الأمر. فهذه كل المعاصي والذنوب هذه منكرات، أولا أنظر الله نكارتها وأنها أمر منكر يعني مستقبح، وكذلك ما فطر الله تبارك وتعالى عليه قلوب أهل الإيمان من كره يعني هذه المعصية والمخالفة.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وهذا وصف عظيم جدا، أن أهل الإيمان كل أمرهم إنما هو في الخير، وكل نهيهم إنما هو في الشر، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. هذه صفة مستغرقة لكل أحوالهم. ويقيمون الصلاة، أعرف المعروف، ومن أعظم المعروف يقيمون الصلاة، وذلك أن الصلاة عبادة الرب، تعظيم الرب تبارك وتعالى. وقم الصلاة لذكر الرب جل وعلا. والله سبحانه وتعالى حقه على عباده أن يعبدوه، وقد اختار لهم هذا. أعظم ما وضع الله تبارك وتعالى لعباده في الأرض الصلاة. أفضل ما وضع للناس من عمل هو الصلاة، لأنها معراج لهذا الروح، خطاب للرب تبارك وتعالى، تعظيم له. ويقيمونها، يؤدونها مستقيمة على وجهها الأكمل، لا تكون كذلك إلا باستيفاء شرائطها وإقامة أركانها وواجباتها. ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، يعطون. والزكاة هذا الجزء الذي يخرج من المال سمي المنفق، هذا سمي زكاة لأنه يزكي النفس ويزكي المال. والزكاة هو الطهر والنظافة. أقول رائحة زكية طاهرة نظيفة، وهذا إنسان زكي النفس الزكية، نفس الطيبة الطاهرة. فيؤتون الزكاة، يخرجون هذا المال الذي أمر الله تبارك وتعالى بإخراجه من أموالهم، فتطهر نفوسهم وتطهر أموالهم. ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله. هذا بعد هذا التخصيص جاء التعميم، يطيعون الله ورسوله بكل ما يأمرهم به. فالصلاة من طاعة الله والزكاة من طاعة الله، ذكرت هذه، خصت بالذكر لمنزلتهما العظيمة الصلاة والزكاة، ثم جاء بالطاعة العامة، يطيعون الله ورسوله في كل ما يأمرهم الله تبارك وتعالى به من عمل. وأولئك إشارة للبعيد، هذه لرفع شأنهم وإعلاء منزلتهم. أولئك الموصوفون بهذه الصفة اللي هم من المؤمنين والمؤمنات الذين يفعلون هذه الأفعال العظيمة سيرحمهم الله. إخبار منه سبحانه وتعالى بأن الله سيرحمهم، رحمته سبحانه وتعالى سيرحمهم، الرحمة كلها في الدنيا والآخرة. فرحمته بهم في الدنيا هدايتهم، إرشادهم، توفيقهم، تثبيتهم، تبصيرهم بهذا الطريق، كل هذا من رحمته سبحانه وتعالى. ورحمته بهم في الآخرة إنجاءهم من هذه المهالك العظيمة والمخاوف الكبيرة والأهوال الفظيعة في يوم القيامة، ثم تسليمهم وإسكانهم دار السلام الجنة. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون وإخوان المؤمنين من أهلها. فهؤلاء أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. ختم الله هنا الآية هذه بقوله عزيز حكيم، ما قال سيرحمهم الله إن الله غفور رحيم، قال إن الله عزيز حكيم، ليبين قدرة الرب على تحقيق موعده سبحانه وتعالى. فقال عزيز غالب لا يغلبه أحد، فالرب العزيز سيحقق موعوده سبحانه وتعالى في أهل طاعته. حكيم يضع الأمور في نصابها، لأن الحكمة هي العلم الكامل الذي يمكن صاحبه من أن يضع الأمور في نصابها. فالله يضع كل أمر في نصابه سبحانه، ما فيش أمر مختل، لا يوجد أمر مختل في عمل الرب تبارك وتعالى، بل إن الرب هو الحكيم سبحانه وتعالى الذي يضع كل أمر في نصابه. ثم قال جل وعلا وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار. هذا تفصيل لمعاني رحمة الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين، أن هذا وعد منه. قال وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار. الوعد إخبار بهذا الأمر الجميل العظيم الذي التزم الله تبارك وتعالى به وسيكون، فالله لا يخلف وعده سبحانه وتعالى. قال وعد الله، هذا
اللي هو سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار. جنات بساتين. الجنات جمع جنة، والجنة هي البستان. سميت جنة لأنه بستان إذا التفت أغصانه فإن من يدخل إليه يجنه يستره. تجري من تحتها الأنهار، من تحتها، من تحت أشجارها، ومن تحت قصورها ودورها. الأنهار العظيمة العميقة مختلفة الأشكال والأنواع، فهي أنهار من الماء الخالص الذي لا يتغير، وأنهار من اللبن الخالص الذي لا يتغير، الماء الصافي الذي لا يأسن بطول المكث، العسل المصفى، الخمر الذي تسير يعني أنهارا. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات، من كل الثمرات مما ذكر لهم وعهدوه في هذه الدنيا مع اختلاف أشكاله وطعومه، ومما لم يعهدوه مما يجعله الله تبارك وتعالى إتحافا له هناك، ولا نظير له ولا مثيل له يعني في هذه الأرض. ولهم فيها من كل الثمرات. ثم قال تبارك وتعالى بأنهم في هذا النعيم خالدين فيها، خالدين فيها باقين فيها بقاء لا ينقطع، ومساكن طيبة. مع هذا في البساتين ذوات الأنهار مساكن جمع مسكن طيبة، وصف عظيم. وهذه المساكن الطيبة مما لا يعني يدركه العقل والخيال، فإنها كما وصف النبي صلى الله عليه وسلم لبنة من فضة ولبنة من ذهب، أو مساكن من الذهب الخالص بنيت يعني حيطانها، خيام من الخيمة الواحدة من لؤلؤة واحدة مجوفة، طولها في السماء 60 ميلا. هذا ارتفاع. هذه للمؤمن فيها أهلون، أهل هنا وأهل هنا، لا يرى بعضهم بعضا من هذه اللؤلؤة. هذه خيمة واحدة، فهذه الخيمة فكيف القصر؟ يعني فكيف القصر؟ فهذه المساكن الطيبة. كذلك غرف، كما قال تبارك وتعالى غرف مبنية من فوقها غرف، وقال غرف يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها شفافة. فهذا أمر. مساكن طيبة، طيبة في بنائها، ثم طيبة لساكنها، لا فيها ضجة ولا صخب ولا ألم ولا قذر ولا أمر من هذه الأمور التي يعني يعهدوها في الدنيا من القذرات. فإن أهل الجنة لا يبصقون ولا يمتخطون ولا يبولون ولا يتغوطون، رشحهم مسك. بالتالي لا يمكن، لا يوجد في هذه المسكن أي شيء من الدنس أو القذر. وثم هي لا تسمع فيها لاغية، ما فيها أي لغو من اللغو. ساكنوها دائما في حالة رضا وسرور وحبور، لا يأتيهم كدر بأي وجه من الوجوه، فهم لا يمرضون ولا يسقطون. فسكانها من النساء تقول الحوريات نحن الراضيات فلا نسخط أبدا، نحن المقيمات فلا نضعن أبدا. فأهلها مقيمون لا يعرفون السفر عن مساكنهم والضعن، وهم الراضون لا يوجد أي نوع من السخط. فهذه مساكن طيبة اجتمعت فيها كل معاني الطيب. في جنات عدن، جنات بساتين عدن إقامة، جنات الإقامة الدائمة التي لا تحول فيها،
ثم قال جل وعلا ورضوان من الله أكبر. رضوان صفة مبالغة، اسم مبالغة من الرضا. رضوان من الله أكبر من كل هذا النعيم، لأن إذا رضي الله تبارك وتعالى عنهم فإنهم يشعرون بنوع من السعادة والأمن والطمأنينة، هذا لا يعدله أي استمتاع بأي متعة يجدونها، سواء كان هذا الاستمتاع استمتاع حسي أو نفسي. فالشعور والاستمتاع برضا الرب عنهم، بأن الله تبارك وتعالى قد رضي عنهم فلا يسخط عليهم بعده أبدا، هذا أكبر من كل شيء، أكبر من كل ما هم فيه. ولذلك جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى يكلم أهل الجنة بعد أن أن أدخلهم وأن أعطاهم ما أعطاهم، يقول يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقول ربي وماذا نريد؟ قد بيضت وجوهنا، دخلتنا الجنة، أعطيتنا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فيقول لهم الله تبارك وتعالى أحلل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. فإذا حل عليهم رضوان الله تبارك وتعالى وعلموا أنه لا سخط عليهم بعد ذلك من الله تبارك وتعالى، كان هذا أعظم ما يعطاه أهل الجنة وهم في الجنة. ورضوان من الله أكبر، قال جل وعلا ذلك هو الفوز العظيم. ذلك نعيم أهل الجنة على هذا النحو، وعد الله تبارك وتعالى لأهل طاعته هو الفوز العظيم. هذا الفوز العظيم لا فوز غير هذا. الفوز هو أن ينال الإنسان غاية ما يتمنى ويشتهي، فغاية ما يمكن أن يتمناه إنسان ويتخيله ويشتهيه هذا هو حصوله. فما وصف الله تبارك وتعالى في الجنة غاية ما يبلغه الخيال، يبلغ خيال الإنسان أنه يعيش في بستان فيه كل ما يشاء من مطعوم، من ملبوس، من منكوح، من متع، وأنه لا يخرج من هذا، وأنه لا يكبر، لا يشيب ولا يهرم فيه، وأنه لا يكون هناك ظعن ولا سفر ولا قذر ولا دنس، وأنه باق في هذا المكان المريح الطيب بقاء لا ينقطع فيه، وأن عنده أهله وعنده خلانه وأصدقاؤه، وأنه في فرح دائم. هذا أكبر تخيل، أكبر ما يمكن أن يتخيله الإنسان، أكبر ما يمكن أن يتخيله إنسان في هذه الدنيا أن يعيش إجازة في مكان فسيح، في جزيرة نائية في البحر، فيها ما يشتهيه من المطعوم والملبوس والزينة والمتاع والنكاح، وأن يكون منشغل ما عنده تليفون ولا بيجر ولا هدية، ويبتعد عن الهموم كلها وجالس في هذا المكان وعنده كل مشتهياته. وقد يتمنى الإنسان أن يعيش في هذا شهر من عمره، شهرين، وهذا غاية ما يتمناه أي شخص يعيش في هذه الدنيا. وقد يعمل لهذا الأمر بكل سني حياته، يدخر من المال ما يتمنى أن يحقق بهذا المدخر هذه الإجازة في جزيرة نائية تكون على هذا النحو. لكن أين هذا من موعود الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين بجنة الخلد التي جمع الله تبارك وتعالى فيها لأهلها كل أنواع اللذائذ والطيبات، وأبعد الله تبارك وتعالى عنها كل آفة لا عادية. فالله يقول ذلك هو الفوز العظيم. حصول هذه الجنة وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. أسأل الله تبارك وتعالى برحمته وإحسانه أن يجعلنا وعبادنا وإخواننا المؤمنين من هؤلاء. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.